كان المرحوم الله يرحمه في هذا النهار كان مخلي عندي واحد 9 المليون و12 طربوش. كان مسكين كلامه كلمة وهضرته حكمه. كان مسكين في الجماعة، ديما مطوع في الجماعة. كان حنين ومرضي الوالدين، وكان مسكين اي حاجة كتلقاه كيتدخل فيها. كان الزوينة هي ديالو، ديما هو الاول في الجماعة، كيتبرع اللي ما يتبرعش شي واحد اخر بحاله. وعمي كتبان لي كاين شي معنى في هاد القضية المعلم. ولكن وصلنا وقالنا بلي راه انت خصك تكون معنا في هاد القسمة والحل عندك انت. كاين المعنى الخواني ولا مين يمكن يكون شي واحد من دمنا ما يكونش جايب لي الخبار. هنا كاينه شي حكمه وكاينه شي حاجة عظيمة. سير جيب هذاك 12 طربوش وجي عندي. انا ووليد الحكمة كلمة، ريح وجبت اول. وعمي وكيفاش هاد الوالد ما خلى لي لا ارث لا نصيب لا والو؟ فهمت والو العمي بقى يضيخ راني حاير. الحكمة في القسمة وليدي، الحكمة في القسمة وليدي، الحكمة. وتعالى وليدي خديتي الامانة، وتعالى تشوف الحكمة في القسمة وليدي. هز طربوش من الطراش. ها هو عمي هذا. ركبي الخو. كيفاش عمي هاد القسمة ما فهمتش والو، كيما شاط لي والو ما خدت والو. كيفاش عمي النصيب ديالي ما خدتو ما والو، خويا اللي صغر مني خد النصيب ديالو من البكر، كيفاش ما خدت والو عمي؟ وليدي ما تزربش، الحكمة في القسمة وليدي، الحكمة في القسمة وليدي. وولاد خويا لا بانت المعنى لا فايده في التكرار، وبلا شك ولاد خوتي نتوما ماشي ناقصين عقل، وانتوما بعقلكم وعقلكم رزين، والحكمة راه في القسمة اولاد خويا. باكم بغاكم تبقاو مجموعين، الخير لا بقى مجموع كيخمر ويفيد. اجمع خوتك وديرهم في جناحك، الخاوه حد الدنيا، والخير لا بقى مجموع كيخمر ويفيد. الناس الاولين اش قالوا؟ الخير كنز، والارض عز، والخيل ركب وهز. جمع خوك وديريه تحت جناحك، الخاوه حد الدنيا. دير خوك في جنبك وسيروا تهلاو في روسكم. الحكمة في القسمة وليدي. رجعوا الخوت من عند عمهم بري اللي يجمع شملهم ويلمهم بعد ما رضاو بالقسمة اللي وصاهم عليها المرحوم وفهموا الحكمة اللي دايرة عليها حكايتنا اليوم.